هذا البدعة مني أنا يقول لا نام خلق الله سرى قلبي راتب بالونين من كبر همي صفتي شبان وانا صرت عود اترك صديق لا دعيت في نهار النجد مال واهل المحبة والمودة خاطري من حلها. قد جمعان يقول يا من رحل عنا وفرض الغربة كثرت الحنين متى بعد ترجع بك الدنيا لنا ومتى تعود ألك ومالك في الغول ما معك في نجد مال ما ظن تنسى ديرة أجدادك ولا من حلها.